جمعية تيفاوت تؤسس تؤسس 3/3/2013. غير يتسن الدراري الشباب وسينا نزوو من تمازيرت، خاصة هي المجال الثقافي والمجال الديني تؤسس على يد بعض من بينهم مبارك بويقيوش، الحسين بوحة، الحسن خفو، مصطفى موردة، حسن ستمو وغيرهم. تيفاوت تيا أسيد تيا الصباح دايدي تالي يسيد الناس نركز بزاف خفيس من تيفاوت بما أن ككناية راه تسيد تمازيرت، راه تسيد المنطقة إن شاء الله. هي منخرط جمعية الواحة شي تؤسس تقريبا نقول لوقتنا 14 ولا 13 عام. من بعد ذلك وشم الجامعة اللي مسيئة يكشم شوية الحس النضالي لوقتنا نتشبعت سير الفكر النضالي نفغد ولي الإطار نايت تخشم تفادا ديك ستشت اي تغيغوش شوية صافي تبدا ارتوغل شوية تنسيقية ما حضرت في الجمعية. أنا ناود شوية الجمعية على الأقل اللي خصها تشتري كتير صافي ننضم أنا في نيت الجمعية نتيفاوت ننخرط غرسن واخا نخرط بالفعل ونخرط نيت ستوريقين. من بعد ذلك نكشم اللي تجدد نكشم هي المكتب الجمعية نتيفاوت. وعليتي تفهم النضال على أنه مسيرات، وقفات احتجاجية، نضالات إن غرسيا النضال اللي مشي دا السيد تفهمو كاين هو ما ينتهيت ويدا القضية نخفت نضالت ما يداز تشيت مشيت تخص الوقفات تقريبا تبدا نسافر التوغل نتدار تردايات التيلين مشيت المسيرات خوتي كلتي يوكش مشيت لحبس نشرس المسيرة نخت كذا ولد هنا يخصني نشيت مازيرتيا نشاسيت مازيرتيا يخص الانتاج يخص التمازيرت ما داز نشا ما داز نسلاه مكونا مي تخصن انتقاد صافي الانتقادات وات الناس نفهم النضال. بالتالي النضال غورين كاين هو يخص تشغ الواقع ماشي يخص مثلا لاحتجاج. الجمعية تبدا بدون أي موارد تجوري وريد معنا من جمعية الماء الصالح للشرب يتميزار دا بدو دايتي لي الدخل تقريبا سنوي لكني نبدا تقريبا الصفر ديرها مني باش نبدا الانخراطات نيت الاعضاء المكتب المسيره كوس اسن السودو اما الانخراطات نبرا معنا ورتا الليند عرفت السودو إما حنمدنو فانا ما غيف تسناد شويه ولا نيت الخير كيما زيرت المساهمات ني خصدتيني نبدا من ذاك الاطار الا كيما زيرت نا كان الثقه فعلى انه فندين الثقه ساهم متنا اللي نسكر من بين الانجازات هي سياره الاسعاف تقريبا نفغن تقريبا هي 10 مليون او توتال نس الا وجيدون حاليا ناخذ غاد يتوفيا مثلا نتساعد وين غور لنشاني العزات كذا يتوفيا كفابور كانت مغريوين تخشان ثمن رمزي لا واهلين تجهيزات نفشي المجال الثقافي والتربوي، روض للأطفال، محو الأمية، دروس الدعم تقريبا هي هاي الدغور هادي سكسيون مدن هاي دروس الدعم يدغل المجال التربوي دوانا ميسوري هي الإنجاز داك يسكسيو بنادم مثلا ما يتسكرت يزيد شرتا بريدات الجمعية هي يتسنت الموارد هي محدودة ولا يني التنمية دنسكسيو التنمية ماتيت هي هو التنمية هي الموارد البشرية نتمازيرت هي اننا كما ديال التنميه الحقيقيه هو تنمات الانسان ماشي تنمات المجال دويدا دغون غير نكوني اعضاء الجمعيه تقريبا اساتذه التعليم هذوك يان انسكر ديال المجهود نغدا غادي ننظر نخصدات هو المجال التعليمي بزاف لانه انت كو ديال الاساس يدي تسفخت بنادم يغرى يفهم يدوس ذات تقدر ينفع تما زرت 100% ماشي 100 الحاجة مثلا تغيط نخسر مليون جوج المليون يكانو بريد نختيا اشكات ممكن ندير ديت سنتين هذا نتركز دا مثلا نودي يلهمو منا انه الجامعه الجهه ادهر انت تخدم يلهمو متي خطرين متينا قودينت وريد اخ تسمح الوقت
تنتكنيني كل شيء. قد حاول ديني غيتسنت النادي كتير، قد بدوس المجال الثقافي والتربوي، وخد المجال تخشي شويه غور مدن، ورزتك حسابا يغورنا نكوني من الأهمية بمكان هو المجال التربوي والثقافي. تسكر الجمعية تحتضن دغيا روض للأطفال، ديك اللي تقريبا غور 30 ضدان 33 المقر الجمعية تيرين 20 يكانوا دغيا رياضنين. دعمنيات الجمعية التي نتشكرني بالمناسبة مامي باتخي تسكر الدعمي المؤطرات تعاون الكري اللي السدا او المشروع عندنا نراود سداد. بالنسبه للدعم كذلك تسكر الدعم خاصه اذا قربت الامتحانات الاشهاديه سواء هي الابتدائي ولا الاعدادي او الثانوي. تسلمت المحاضرات التوجيه، تسكنت المحاضرات في التوجيه، تسكنت المحاضرات ديال التنميه البشريه، تشجع الدراري تقران تحمس للامتحانات، لانه الا شويه غير نختم زير ديال الاشكال هو الاغلبيه الشباب شي شويه الا غوص الحلم ديال الهجره يولي شويه اللي الا التراجع الى المجال التربوي. كذلك الرحلات تسكر الجمعية بزاف رحلات استكشافية ترفيهية للأطفال. نتمنى هذه نزيد نسدو إلها مدة ست المشاريع قادمة إن شاء الله. المجال الصحي تسكر الجمعية سيارات الإسعاف بالتعاون مع المساهمين في الخارج، تقريبا تفغنا كل مشروع 10 المليون كل شيء سلمى خسير نس قبل يبدو، والحمد لله. معناها المشروع هنا دغيا تمازيرت بزاف فيه الهم من سيارات الاسعاف يسكر دغاو تشتي فوريات المبادره انت الشواف رياضنين هو يجري اللي نختيا دادي قاري سيارات الاسعاف الدواوير المجاوره. تسكر كذلك الجمعيه بزاف الحملات التحسيسيه تسند الامراض الخطيره مثل امراض السرطان، تسند الامراض دي شاف ربي خويا، قياس السكر، قياس الضغط الدموي التي تسكر مجانا بالتعاون مع الهلال الاحمر، خاصه ينسكر المهرجانات. مشكورين ان تشكرت الهلال الاحمر فرع تغزوت نين نغيت معامل مزيان اي نخدم معاون خاصة هي المجال. كذلك خلال الدوريات دون تشاركن او نيس سود داميغين. بالنسبة للمجال البيئي، المجال البيئي تسكن الجمعية المسار خطر هي المجال البيئي بحملات النظافة، تسكر حملات تحسيسية بمرض الليشمانيا الخطر يسكر مثلا وداميتين الفأر الأصحاب، تكاكل يتسند المناطق يسكن يتهم انتشار الوباء الدغ من بينها غرواسي فيهران توزع ايضا السم الفئران. دا نتمنى للجمعيه. كذلك درت توخت لاودي ممكن تنصنف في المجال البيئي يدغنا تسكر الجمعيه اذا تحلي بردنا يتضرر بسبب الامطار كذلك حملات التشجير ورتنسدا بزاف في حملات التشجير الدولة لاني او انت تقددو ان شاء الله وانا الدور نص. بالنسبه للمجال الرياضي، المجال الرياضي غير غدا هنا ان الجمعيه هي رائده في المجال من خلال التنظيم المحكم لعده انشطه من بينها الدوريات يعني بامتياز تنظيم ديوسان. مع ذلك دايتلي شويه تشويش، ولكن تحاول الجمعيه بامكانياتها وبفضل المساعده عده اطراف وراه يسمح المجالات كنت نذكر كل شيء ارتسنج حيد الدوريات نتاخرت. كذلك السباقات العدوى الريفي، السباق على الطريق، يتسنت سباقات يضنين. كذلك المشاركه الناشئه البراعم النادي تيفاوت باش تذكر غنيت انه الجمعيه السكريه دغن النادي ترتب دوس البراعم باش نتكون للمستقبل النادي النيتي
إلا نس الأساسات ننسى درت لي العشوائية بزاف. تشارك الجمعية عدة دوريات سوا يوارزة ذات تويد معنا المراتب الأولى. تشارك الناود توزن مثلا بعض الشباب المزان سنت التربصات الأندية الإسبانية النادي بيتيس يفاس. دان تاخد الدعوات بزاف، دان تشكر معنا ود غني أطرني دغل المجال ولا انت سنت الدعوات أنه السوف غنوال برا انتشرني المواقع بزاف. دان الدعوات أوتي فرنسا، دان الدعوات تونس يتسنت دوريات دولية سيدي قاسم تركيا. ولا إني عاد جهدور نعدل نتينا يدها شهور نغير ديك نشارك إنا نور داد نتيني دادي تدو الدعوة تكشوت مثلا الإمكانية خصك الفيزات خصك 10 د المليون مثلا التوتال نغدو يكار مثلا صافي نسرسينا نسرستي الأرشيف يريح عطينا هادي نوانا. بالنسبة للمجال الاقتصاد التضامني كذلك تركز بزاف في الجمعية الاقتصاد دا على النساء توفر نتيا المدخول نسنت باش نتي نحفزو ودا تتشارك نتي أي الجمعيات تغوص نتي الحس العمل الجمعوي. بالفعل تزوري تبدا تقريبا الجمعية غادا هنا 60,000 نوار لاس نبدا نسختشان الماتيريال اللي مزال نسكسو معنا نسودو شوية ياك نسودو سدات. تشارك نسكريا المشروع نكوني دايت هيئة السلام نتشكر سيود غارد ماريا كاستين نايدا معامل بزاف معامل مزيان تقدم معنا تسند الخدمات انك انا راه الاشاره هنا كثران او التصوير تخدمه كار تصور انت معنا تشين النموذج لان النموذج خاطر هي ما زرتي لهم الدخل العمل الجمعوي دا زين قار الصباحي تنتيكال مقرغوس الا كان النشاط يضني نختيات انويلات ترولت نيك ما راه نخدمه ما يرد مساله دعونا ترولت تخدم مجانا توجين معنا داكتيني وهاتي خصي كذا نغد شاتي شان التعويض نغد كذا تصورك تقريبا الدوري كلشي 7 تصوير تشارك باش ودا تحمستي شراتين مثلا تتمني المشاركات الرياضيه تشارك هي السباق على الطريق تكر في سلوكنا دو يدخل المشروع مثل المنتوجات المحليه تدبر مثلا بالتعاون مع الجمعيه تقريبا على 21,000 درهم اللي هي 2,020,000 ريال. نسغيس بزاف في الماتيريال الحمد لله دا السدان تغيتو 8 المجال الدق داتي اللي ندي تسنت المداخل مقارنة ديال متواضعة لان تحاولت ندي نتشجعها ونكون درت ندي تدبري المشاركات هي المهرجانات المعارض نايتي لينا هي اقرب ما كان ممكن لانه ورد انت غير نشارك بزاف مثلا ندوس مكناس الامكانيات شويه ندور تاع الليند نشارك مثلا مهرجان الكمون مهرجان القلعه نشارك ان شاء الله مهرجانات نايتي لين كوارزازات زائد انه باش ندي نحفز دادو نخسر بزاف فود نكوني نسكرنيت المعرض النض باش نحفز اولا وقبل كل شيء هما تيوتمين المنطقه الدواوير المجاوره نحفز او المنطقه شي شويه دير شويه النشاط الاقتصادي قبله يتسنت المناطق الا انت تغير الشهادات نولي شاركني المعرض الجمعيه انت فوت دا تدور تدوت مثلا ستين غير كان المعرض يناك شارك غير المعرض نتغزوت المجال الاجتماعي شويه الذي سيني محل الحساسيه ولا نتيران ديالي شهري ونا بزاف معنا ومقارد لي شهرنا نتقات ماشي معنا فدنيني الجمعيه يستعر رئيس الشقه وانما باش فد سنين على الجهات المانحه اشكو ما غير تدنيتني او يتسيفيني اين غاس نتقا ما سميتها تريد لي شهر فدنيني الجمعيه نقدو اعضاء الجمعيه يسهران لا المجال الاجتماعي تسكر الجمعيه ايضا دي توزع مجانا مراسم العزاء ارتساعد كود الجمعيه وين نقول مثلا يجان معوز يدخل حالات شي شويه يجان وانا تتهم سكاني دريمن مره كان سكسو كان السكر بلا المساهمه الاعضاء. كذلك المجال الدغ نوزع يتسنت الاغطيه يتسن متنيجان معوزين فقراء نوزع الملابس دايتك شويه دا غير سيتيلو دغلها من تكتم مالي دا نسكر تكتم لانه شويه دايتي لي غورنا المشكله بدا دا كيتينيشان كاين هي المسكين مالي يوريتيم نكوني دا نبدوس الطبقه نيزدار يتسنت لنا غير نتحاول نسكر
هو تسنت المعايير دن تحاول ما امكن نيك هذه ينت مضبوطه دن بدوش الطبقه يموتن اردن التالي نقولها هذا الجهد ما هي فعلا تقريبا غادا هنا 80% السكان تغزوت السكان الجنوب الشرقي 90% هتلان قالت الحاله هي فقيره تصنف فقراء تنمير زوارت نيت هو المقار تحداو الاكراه دا مهرجان نسكوس الدان 2019 يتلغى وهلا ديتيني مع اللي حياة نقيت دينا يجني غير المهرجان دا يتغير شي المهرجان يتغير الغني الشطيحه ديال العلامات بالاصطفاف الحزبي اتيهم كني وينيت حمام اتيهم كني وينيت التريكتور نجيت ماريكان وعن السكري الدوره غينتخبوا ديالو ولكن ناو ديال ودي واحد من ثلاثه ندغدا التراره المبادره الساقي جمعيات ضد العطا يتسنمدن لا اونيفو